عسلامة الناس الكل. باهي شكون باش ينزل على انا نزلت سي قاعد سي يسجل. صافي باهي على برا بس نبدا انا. نبدا انت. باهي نمشي برا برا. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو اخرى على الشانل نتاعي سيريال ريدر. اليوم معايا ضيف سبيسيال على الاخر، معناها اخيرا تنازل وتواضع وقبل باش يجي يصور معايا. اللي ما يعرفوهوش سامي مقدم، كاتب وناشر تونسي مقدمك هكا، واكسسوارمون راجلي معناها مي جوست اكسسوارمون. سي فغي انا غبت برشا معناتها المره هذيا، وسامي باش يشجعني قال لي باهي توا نصور معاك فيديو معناها كلي هكا يجعلوا الرب بيت خاطر هو احسن راجل في العالم. فازي الفيديو هذيا باش نعملوها دي ريكومونداسيون بور ليتي، معناها دي ليكتور ديتي، قراءات صيفيه فازا هكا جونغ كتب احنا نراوهم مناسبين للصيف. ولو اني انا الكونسيبت نتاع ليكتور ديتي ما نحبوش ياسر، خاطر في الصيف نقرا حاجات بيزار، مي انا غريبه الاطوار دونك باش نقدم لكم حاجات خفيفه هكا ونتاع دي فاكونس معناها سون بريز دو تيت. انا وسامي كسي بيان سور حتى هو عنده دي ريكومونداسيون فازيت. وي برشا فازاتيت. زي تبدا سامي. ابدا انت باش نتبعك خاطر انا اول مره. اي اول مره، وراه هو ماهوش تيميد حتى طرف، معناها الادور هكا اتخو فيلمي وكل شيء. نعرف انت عامل جنب توا هكا على الاخر. ظاهر علي. دي باش نبداو بان كلاسيك، خاطر انا اي في الصيف نحب نقرا دي كلاسيك معناها بيزار. ما عملي ولا قريت دون ديجا نتاع فرانك هربرت وعملت عليه جو، اما جو كونفيان معناها نعترف اللي هو ماهوش مناسب ياسر للصيف، معناها فيه برشا تركيز وكل. في لي كلاسيك نرى اللي ميكائيل بولغاكوف لو ماتر اي مارغريت، كان فما كتاب من لي كلاسيك اللي قريتهم ومن الادب الروسي الكل نجم نقول لكم اللي هو خفيف معناها وتنجموا تقراوه من غير ما فيهوش هكلي برشا تركيز، ولو انه في برشا دي ميتافور برشا صور مزيانه وتقول راهو لو ماتر مارغريت. كتاب حلو برشا، عندي برشا من اللي قريته في الصيف زاده في عطله من العطل، ولتوا نحبو ياسر ولتوا نحب نعاود نقراه. قريتو نو باهي ساميكس اتوا نحكي على كتب بالعربي بور لو مومون. احمد خالد توفيق، دونك هذه روايته الاولى يوتوبيا. احمد خالد توفيق كتب، هو توا غادرنا لا محاله. كتب 5 روايات نجم نوريهم لكم هون. دونك هذايا الاولاني يوتوبيا، مثل ايكاروس حلوه برشا الروايه هذه. سونيا مازالت ما قراتهاش. شيء السنجة هذه زاد حلوه برشا، روايه ثالثه. في ممر الفئران روايه مزيانه برشا زاد. شقليب عن دار الشروق هذه خرجت عن نور بونس، مش حلوه ياسر. وهما الحاجه اللي اون كومان اللي كلهم نجم نقولوا دي ديستوبي براتيكمون دي ديستوبي. النظره نتاع احمد خالد توفيق لمستقبل مصر متشائمه شويه، مظلمه شويه، ما نقولوش مصر بركه، حتى المستقبل العرب الكل سورتو هنا في شقليب. احمد خالد توفيق بون الباقي عنده برشا كتب اخرين، اما سي دي روكوي دو نوفيل، ماهمش روايات. بالنسبه للروايات الخمسه هذوما اللي شفناهم مع بعضنا. احمد خالد توفيق ما بداش بروايات الكبار هكايا، بدا بروايات صغار نعرفوهم احنا معناها باسم الالغاز. ما وراء الطبيعه هذه العدد المفضل نتاعي، اسطوره علامات الدنيا. سما انسبيري بوكو معناها كي قريته. دونك هو بدا في السيري هذيا اللي نالت معناها نجاح كبير برشا في الوطن العربي الكل. ودايوغ ننصحكم معناها تقراوها، ولا كان معناها تحبوا تشجعوا حتى صغاركم باش يقراو يبداو بالحاجات هذوما. دونك انا احمد خالد توفيق بالنسبه مش احمد خالد توفيق، مي بديت نقرا في الغاز عمري 9 سنين. دونك نجموا تعطيو ولادكم يقراو. فماش كان احمد خالد توفيق، نبيل فاروق اللي هو كتب اكثر من 500 كتاب هكا، هذا واحد بركه من 500 اللي هو كتبهم. هذوما مغامرات حلوين برشا، يعجبوا الصغار يعجبوا حتى الكبار. انا توا نقرا فيهم معناها نسقط. اي فوالا دونك هذوما بالنسبه للليكتور ديتي سي تري ليجي ويشدوا برشا ومعناها يخليوكم فريمون تعديوا وقت حلو برشا. الكتاب الثاني دونك حتى انا اخترت كتاب بالعربي، ولو انه ترجمه، هو في الاصل ماهوش
كتاب عربي، معناها شجرتي شجرة البرتقال الرائعة، ترجمة إناس العباسي، دار مسكلياني. مش فرنسي بالبرتغالي. بالبرتغالي داكور، ما أنا نعرف اللي هو بالفرنسي مون بيل أورانجي. الكتاب علاش حطيته في القراءات الصيفية ولو أنه راه فيه برشا أحاسيس ومؤثر ياسر وأنا في الآخر معناها حتى هكا بكيت شوية على خاطره فيه برشا دو بون سنتيمون، فيه برشا قيم مزيانين، فيه برشا براءة سورتو على خاطر هو طفل صغير اللي يحكي. العباد تشبهوا بالأمير الصغير نتاع سانت اكزوبيري دونك لو بتي برانس، وانا نوافقهم معناتها يشبه فيها الفيلينغ هذاك نتاع البراءة نتاع الطفولة نتاع تعرف اللي انت تقرا في حاجة بروفوند هكا وديب وبرشا معاني وكل اما بطريقة مزيانة برشا وتتعدى بالسهل نتصور ينجم يقراها اي حد معناه صغير ولا كبير ولا ما تقرا بالحق فيسع. انا حاولت باش نختار حاجات اللي سورتو يتقراو فيسع معناها لي شابيتر ما يكونوش طويل والكتاب بيدو يبدا ملايكته خفيفه كما نقولوا. معناتها حطيت يوتوبيا مش ياسر تعاسه وازمه وشيء. يوتوبيا سي اون ديستوبي توت فاسون. يوتوبيا توا هكا جيت لبالي على البحر. اي بون على البحر تبدا عامل جو ينجم يتعدى. انا قريته في الشتاء بي دونك شجرة البرتقال الرائعة كتاب أنا نحبه برشا وننصحكم بيه برشا. de toute façon أي كتاب من إديسيون مسكلياني هو فيتيشيست راهو هو يلم فيهم هكا معناها عنده فيتيشيست. تو نهار نصور لهم المكتبة كوليكسيون مسكلياني في الكوليكسيون تاع مسكلياني تاع ساميكس تعمل كيف بي ولا. أنا نجم باش نعمل فيديو من غير ما نحكي على ستيفن كينغ. ستيفن كينغ نجمو تقراو أي كتاب اقراه كتاب كتبو بلوتو. علاش ما تقراه؟ خاطر يقرا برشا يوصل يقرا 50 و 100 كتاب في العام. وقتاش يكتب ميلا؟ جوستومون يكتب في الصباح إلي با هيومان ويقرا في العشاء جينيرالمون وديما يل ريكوموند معناها ديما فما دي جون يتلانسيو هكاك جوست خاطر ستيفن كينغ قال كتابهم باهي. اخترت لكم هذايا ديزولاسيون كتاب مزيان برشا يدخلكم في عالم معناها صعيب ياسر باش تخرجوا منه. يسوفي تشوفوا الكوفرتور. انا سي براتيكمون لان دي بروميير كينغ اللي قريتهم والكود فودر سيتي في الكوفرتور. دونك ننصحكم بيه ديزولاسيون سي ان اكسيلون رومان ديتي. وما يحكيوش عليه برشا ما يحكيوش عليه برشا اندر ريتد على الاخر. ما نعرفش علاش دايوغ مي هذايا سي ان كود فودر بالحقيقه. بالانجلي اسمه ديسبريشن بالانجلي. هاكا هو احكي على كينغ. انا مش نحكي على كينغ اللي من بعد. انا اخترت لكم حاجه تونسيه وحاجه تونسيه ومزيانه ياسر. هو يتقرا في الاوقات الكل ما زاد ينجح برشا كتاب نتاع الصيف دو على خاطر سي ان روكو دو نوفيل مجموعه قصصيه وفي الصيف ما احلاها كتاب هكا ما عينكش باش تقرا برشا معني اما كل مره تقرا قصه. وفي حضره المجاهد الاكبر لسي معز النعيجه فيه هو مكتوب حكايات في العشق والحياه وهذيك هي معني حكايات في العشق والحياه. فيه برشا حب فيه برشا يموخ فيه برشا بلادة زاده اي فضية هكا مبطنة هكا ولا فيه برشا البلادة نتاعنا البلادة التونسية كلي هكا شوية تنبير على شوية مزيان برشا مزيان برشا كتاب. سيتي بالحق تري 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 غران كو دو كور. سي معز كتاب بالك راكم ما سمعتوا به قصة عشق في الزمن الضائع اللي كتبه سمي اوتوبيوغرافيك معناها يحكي فيه على روحه وقصة حب زاده حلوة ياسر ومؤثرة ياسر. مي لهنا il s'est renouvelé معناتها بدل الستيل نتاعو وفاجئني. انا واحده من الناس كانت لي في حاله مجاهد الاكبر اي مفاجاه كبيره ياسر ومفاجاه وفرحت بيه على الاخر وشخت عليه على الاخر وجيسبر ان انتم تقراوه الصيف هذا ومن بعد ترجعوا لي وتقولوا لي ميرسي خاطر قلت انا عليه معني راه عجبنا برشا هكا ريت تواضع ريت تواضع وفزيد بي اتوا سميك. انا باش تعدل الكتاب تيبيكمون تاع الصيف معناها دوماج عيط كتاب هذا كتاب ملي حليته وانا نضحك حتى للاخر. فريمون سي ان تري بو رومان تعدي جو كبير وانت تقرا فيه ما تقفش من الضحك. ما نجمش تو مانيش باش نعطيكم على شنو يحكي ولا حاجه اما اشريوه لي زيو فيرمي ومن الباج الاولى معناها باش تغطسوا فيه وما عادش تسيبوه الكل. سي ان ليفر تري ليجي وفيه برشا مفاجآت حلوين وننصحكم. هي تنرفز شويه نذكر نرفزتني شويه انا ضحكت انا ضحكت معناها سي تري رار ما نمشيوش للاوتور يضحكك صحيح. تبكي اسهل من اللي تضحك وانت تقرا في كتاب. تنجم تفرج في سيري تضحكك وي مي
كتاب باش يضحكك صعيب ياسر. سي فري. و سي تري ريوسي معناها هنايا نعطيه الصحة لتا. بيان سور اللي يقول فيديو ريكومونداسيون يعني من عندي انا يقول اللي باش يبدا فما دي بولار ودي ثريلر وفازات هكاكا دونك اخترت لكم زوز كنت نجم نحط برشا معناها ديجا كنت نجم نعمل فيديو وحدها هكا دي بولار بور ليتي ولا فازا هكا مي انا اخترت لكم زوز اللي جو بونس لي ميو كونفونابل. تحش تجي جوست مد وجهك. الاولاني عندي برشا من اللي قريته وهو لا فيريتي سور لافير هاري كيبير دو جويل ديكور عند دو فالوا دونك خذي بري كونكور دي ليسيان في 2012 في بالي. الكتاب الى بوكو ديفيزي معناها فما برشا عجبهم على الاخر وفما برشا ما عجبهمش الجمله. انا من العبيد اللي عجبهم برشا معناها سي ان رومان سسبانس خفيف برشا يعني ما فيهوش لا دمومات لا قتل هكا اون كومبوزونت بسيكولوجيك كلي هكا انغواسونت ولا حاجه لي هي حكايه في وسط حكايه وفيها ميم اون هيستوار دامور اللي هي او كور دو رومان. سي ان جون اوتور وباش يمشي بحذا هاري كيبير اللي هو عنده كتاب معروف برشا والكل وباش يبدا افور يا مزور يعطي فيه في دي كونساي تاع اكريتور. الحاجه اللي بقات لي من الحكايه اللي نتذكر اللي ملي بديتو ما نجمتش نقص عليه بالكل هكايا كبير برشا فيه في بالي 800 باج مي يتقرا ما تفيقش بيه ما تفيقش بروحك قاعد تقرا فيه. حكايه فيها ديسباريسيون قديمه اون فا ريبروندر لونكيت فما واحد متهم اللي هو هاري كيبير وماركوس هذا لو جون اوتور باش يعمل كل شيء باش يبر صاحبه معناها ومش باش يبر وما يحب يعرف لا فيريتي باش يكتشف اللي هو عاش قصه حب مزيانه برشا ومختلفه ياسر مع اون فان حلوه ياسر. فوالا دونك لا فيريتي سور لافير هاري كيبير انا من العباد اللي عجبهم ومنعرفش كي قريتو قولوا لي حاسيلو كو عجبكم ولا. الكتاب الثاني بور موا زاد ان تري غران كود كور هذايا قريته ريسامون معناتها ما عنديش برشا عملت عليه فيديو على الباج نتاعي سور فيسبوك هو لي مارشور دو فريدريك مارش شي لا ميكانيك جينيرال وقلتها في الفيديو نتاعي ونعاود نقولها لهنا ملي بديت نقرا فيه حتى اللي كملته ما عملت حتى شيء نسيت روحي معناها خطست كومبليتمون. حكايه يتقرا لي شابيتر قصار يتقرا اون فيتيز الوسينونت ما فماش حتى دقيقه نتاع قلق في الوسط معني امبوسيبل 120 الور من اول صفحه لاخر صفحه. حكايه فيها ارهاب وامريكا وقنابل وعبيد تتفجر وحدها وانكيت هكايا ومن بعد يطلع لو بلان كيفاش معمول حاجه توقف المخ معناها حاجه ذكيه ياسر اوريجينال على الاخر. وباش نعمل بيانتو ان كونكور على الباج فيسبوك ما نعرفش توا نعملوا على فيسبوك ولا انستغرام خاطر كما تعرفوا يوتيوب ما عادش ما عندناش حق نعملوا عليه دي كونكور. خديت من كي مشيت ديرنييرمون اخر مره مشيت لباريس قابلت لوتور في الصالون فريدريك مارس خديت اون كوبي نتاع لي مارشور ديديكاسي من لوتور وقلت نعمل عليها كونكور نربحكم كوبي منه خاطر برشا منكم حبوا يشريوه وما خلطوش عليه في معهد الكتاب في صافي وفي دونك فوالا لي مارشور حتى العباد اللي ما تحبش لي ثريلر نتصور باش يشوفوا عليه ما خاطر سي ديفيرون مزيان برشا. انا باش نجي ان كلاسيك يتقرا تو لي زاج قبيله ساميك تحكي على الالغاز ليكيفالون تاع الالغاز معناها بوتيت خاطر يتقرا في الاعمار الكل وانا مازلت لتوا نعاود نقرا فيه هاري بوتر هذايا الاول وهذايا حبيت نوريكم معني باغ لي ميم اوكازيون ليديسيون مزيانه عندي اللي عندي تاع غريفندور اللي جبتوا لي شيماء ميرسي هاري بوتر تيبيكمون كتاب نتاع صيف تيبيكمون زاده كتاب اللي تنجموا تعطيوه لصغاركم باش تغرموهم بالقرايه ونعرف برشا تلامذه كي نقول تلامذه معناها سواء في المكتب ولا في الكوليج ولا في الليسي اللي بداو يقراو بهاري بوتر ومن بعد يرجعوا للمكتبه هكايا ويقولوا اعطيني حاجه تشبه لهكاكا. بالحق هاري بوتر هو الكتاب التيبيك اللي باش تحبب فيه صغيرك في القرايه واللي مالوغوزمون في بالي ماهمش باش يخموا يحطوه في لي بروغرام سكولير معناها الوغ كيل دوفري فيه برشا خاطر دي فالور وفيه برشا ما يتعلموا منه الصغار و دونك فوالا هاري بوتر مانيش باش نقدمو دو بروغرام سكولير بالحق معناها خلي جوست نعديو على الكلمه هذيا نامبوزي جامي ا فوز انفون باش يقراو حاجه اللي نتوما تظهر لكم لازمه ما تعطيهمش دي كلاسيك وتقول لهم شد اقرا هذايا وانا في عمرك قريت وشفت عليه خاطر ça a évolué depuis
اعطيهم حاجه اللي هما يشيخوا عليها مش نتوما تشيخوا عليها ولا فوزالي لوغ امبوزي خاطر زيد معناها باش يكره الليكتور ولدك ماهوش باش يكملها وي باغ اكزومبل انا ستاندر جو جاك روسو انا ستاندر مكتوب C'est très bien écrit, certes, Voilà. oui, on est à faire toi, mais Et moi, on s'ennuie, mais à mort. Oui. Je me suis ennuyée à mort. on est facile, on veut pas s'ennuyer. Voilà. Justement. توا نيفو اخر فريمون انا دخت كي قريته الكتاب هذايا وخذيت معناها خذيت الكتب الاخرين دونك تعرفوه سيغتينمون سمعتوا به ما نعرفش كان قريتوه ولا لا اما لازمكم تقراوه هذا يتباع في المكتبه رسوم غالي برشا بالحق معناها يبيع 90 دينار اللي باش تتعلموا منه سافولكو الكتاب هذايا ينجم يبدلك نظرتك للعيشه الكل يخليك الحاجات المسلمات اللي انت خذيتهم معناها من الاول tu les remets en cause وتقول لا مش هذا en fin de compte يخليك تولي تولي تقول انا ما نعرف حتى شيء دونك الكتاب هذايا يحكي على l'histoire de l'humanité ما يحكي لك كل حاجه شنو الاوريجين تاعها كيفاش تخلقت الكتيبه الوقت الثوره الصناعيه معناها لي ريسي الكبار الكومونيزم الليبراليزم حاجات معناها اللي توا العباد يحكيو عليهم هما جو سوي سور اللي شطر ليسونسيال ما يعرفوهش تلقاه في الكتاب هذايا الاولاني دونك هذا اللي لو كان الاولاني الى اكزاميني لو باسي دو لومانيتي هذايا باش يعطينا اون disons une vision à le futur وماهيش فيزيون معناها نتاع سيونس فيكسيون سي اون فيزيون رياليست سي اون فيزيون تخوف شويه هنا dès que يبدا الكتاب يعطيك l'ordre du jour de l'humanité اللي هو قبل c'était la famine les maladies et la guerre ظهر لك كيفاش on les a dépassés وشنو l'ordre du jour الجديد انا مون بريفيري entre parenthèses ماني جي بريفيري او موديوس على سابيانس تو بالك نعملوا فيديو على سابيانس تقولوا له امان قولوا له على خاطر احنا وفيت معناش لي ميم فافوري انا مثلا هذايا اللي تي مون بريفيري هو في بالي اللي باش فريته سي هذا 21 leçons pour le 21e siècle donc هذايا الكتاب الثالث نتاعو اللي هو الاولاني الى اكزاميني لو باسي الثاني الفوتور هذا البريزون هذا il traite de nos problèmes présents 21 thèmes يمشي من الريليجيون للتيروريزم للإيميغراسيون معناها لي بروبليم اكطويل اللي عليهم ديبا كبير توا واللي تسمعهم على بلاتو وتشوف عباد يحكيو عليهم مي او فون يعاودوا في كلام هو بيدو نسمعوا فيه عنا برشا هذا يقول لك كلام جديد يبوز لي فري كيستيون ما يجيش ما يعطيكش اون سوليوشن هكايا في طبق يقول لك هذا هو الحل خاطر هو تلمو متواضع الكاتب هذايا اللي ما يعطيكش حل ولا il prétend pas avoir la solution à tout mais يعطيك لي فري كيستيون يخليك تخمم ننصحكم به الكتاب هذايا مزيان برشا صاحبنا هلال انا نحبه هو شريت ثلاثه هذوكم مع بعضهم قالوا اديو سالير دو جوان ليش باش تحط فيهم راهم يستحقوا انا قريتهم ثلاثه وجو كونفيرم وي جو كونفيرم نو الكتاب الجاي انا كنت باش نحكي لكم عليه هو لو سون دي زونج خاطر انا نحبه والله حرام عليك يا اخي قمعني انا بور فير دو لا بوب باهي هو قمعني ما خلانيش نحكي عليه ما انا نحبه معناها ميساج اقرا لو سون دي زونج قلت شيء باهي الكتاب الاخراني باش نحكي عليه هو جنتلمان ان موسكو امر تاوز حكيت عليه قبل في فيديو اللي عملتها انا وسهى وقتها مازلت كي كملته يتقرا معناها صالح لكل زمان ومكان اما زاده كيف في الصيف على خاطر سي فغي يصير في موسكو معناها انت تقول موسكو دونك برد وكل اما الامبيونس اللي هو ساير فيها الكونتكست الي بارتيكولير الكتاب الكل يصير في وسط ان اوتيل في وسط اوتيل كتاب كامل اللي هو ترانش دو في نتاع هذايا سي جنتلمان بعد ما صارت الثوره البولشيفيه يلقى روحه باش ما يعدموهوش خاطر كمان واصل شويه هو وقتها دونك ما اعدموهوش ما بعثوهوش لسيبيريا اما حكموا عليه بالاقامه الجبريه دونك مقيم في البلاصه اللي هو يسكن فيها ما يلزموش يتحرك منها وهو يسكن في الاوتيل هذايا المتروبول لي سي ان بو بلو لايت سي موان دارك
يسكن في الاوتيل هذاك ما يلزموش يخرج منه، معناها كان يحط ساقه لبرا يجيو يشدوه معناتها يدخل الحبس. وتبدا تتبعه ملي هو صغير، ملي هو الي جون معناتها اول ما تشد في بالي عمره في العشرين ولا في 30 لين يوصل عمره 60 طون، وانت تقول في وسط اوتيل العوام هذوما الكل باش تقلق معناتها قداش باش تقعد تتبع فيه. مي لي با دو تو، سي باسيونون خاطر فيه تاريخ نتاع روسيا الكل في وقتها اللي هي كوميم فتره ياسر مهمه معناها تراها من عينيه هو الانتراكسيون نتاعو مع العباد اللي تدخل للوتيل، خاطر هو كل مره يتعرف على كليونات جدد، كل مره يحكي مع كليونات جدد، لي ديالوج لهنا حاجه ياسر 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 ذكيه. وهو الي تري ويتي معناتها الي تري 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 انتيليجون، الي تري سينيك زاده ساعات، هو يلزم يكون سينيك باش ينجم يعيش هكاكا معناها. وتشوفوا كيفاش في بلاصه صغيره ان ويكلو نورمالمون كان يبدا هكا يخنق وكل، كيفاش الى كريي توت اون في توت ان موند معناها توت ان موند ا لوي، واللي بوتيتر العباد اللي عايشين برا ولاو حاسدين وهو على كيفاش عايش لداخل تلما سافي اي ريش معناها. دونك فوالا فيه برشا حاجات مزيانه، وانا اي فيل ان لاف مع البيرسوناج برانسيبال، مش ان لاف حب افلاطوني، حب افلاطوني. انا بالحق ديما نقولها سي لو جون نتاع الشخصيات في كتاب اللي تحب تولي صحاب انت وياه، اللي تقول ماذا بيا كان عرفته ولا كان عملت معاه قهوه امان ونحكيو على تولستوي ودوستويفسكي وكل. وسورتو لي انا اوبسيدي معني باي اول ثينكس راشن، عندي حب كبير لروسيا وتوسكي روسي معناها. دونك فلا نجم كان ننصحكم بجنتلمان ان موسكو واكرم لو سون دي زانج. قلت شيء كهو انا لما حل الكتاب اللي نقرا فيه توا ما عنده حتى علاقه. في الصيف قلت لكم راني غريبه الاطوار، معناها انا نتفكر دوستويفسكي وتولستوي وفرناندو بيسوا وسيلين والفازات هذوكم اللي تغم على القلب الكل قريتهم في الصيف. انا هذوما اقتراحاتنا لكم، ان شاء الله فما كتاب هكا كيف زاتيتي هكا اللي باش تمشيو هكا تحب تقراوه ولا تحب تكتشفوه ولا حاجه، وان شاء الله سامي يركح لي معناها باش يعمل معايا فيديوهات اخرين. ميرسي بوكو ساميكس بالحق، كان مش فكرته هو بتاتر راني ما صورتيش ما تشجعتش وصورت الفيديو، دونك ميرسي بوكو. ما حليك حبيت ميرسي à vous اللي تشجعوا في السيريال ريدر وكونتينيوي واقراو كتب حلوين وهاتي وقت مزيان برشا. فوالا كيب ريدينغ، عديو صيف مزيان وبحروا وعملوا جو وبروفيتيو فيتامين دي وفازات. وانا ان شاء الله نشوفكم فيري سون. كان استعجلت وكان حب ساميكس انا شو دخل تصور معايا سي تورا نو سي نو جوست المره هذيك سيتو تشاو تشاو تشاو. عايشك تحياتك. ميرسي بوكو. ثانك يو فيري ماتش. You made my day. والفازات الكل تصور من بعد يطلع الكادراج طلع أحول على